العتيبي مطوع مؤيد الهجي سائق دبابي مرتبات فرقة الرابعة دبابة. من القرداحة. من مدينة القرداحة. طيب بدي أسألك، أنت شو بعتوك تسوي بالزبدانة؟ نقضي على العصابات المسلحة. وأنت شو لقيت بالزبدانة؟ ما في شيء. وكيف تم القبض عليك بالزبدانة؟ عن طريق كمين مسلح. كمين مسلح. مين اللي عمل الكمين المسلح؟ جيش الحر. الجيش الحر. طيب أنت شو بتوجه رسالة للطائفة العلوية؟ أنا ينجروا ورا المعارضين. ورا المعارضين. اليوم قديش بالشهر؟ اليوم 5، اليوم الأحد 5 الشهر.